أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعاملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من شر ما عملت ومن شر ما لم أعمل. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرى سبعتي إن شاء الله زي كملنا هذا لنا حلقة الدورة التأهيلية للحياة الزوجية عسر تخلتي عالمي كاتيا قدامي تتوهب بالله نبرنا خنقصه لنا إن شاء الله. قدامي أركاننا عقدي كندئيو إلنا تزاربنا حموش لنا بدحريو حنتي قبعة السيقة إلنا مستزاربنا تتوهب بالله نيرنا حجي كابوننيو دمتزالله نقصه لنا إن شاء الله. كمزبلنايو أركان العقد أب شافعية حموش لنا السيقة وزوجان والشاهدان والولي الأمر. أزي مالتيوم السيقة حنت تخون على مالتيو خلت ما 70 سبيتن خلت تخون له مالتيو سلسة شاهدان حدا خون له مالتيو خلت شاهدان خلت شهداء شاهدين أنا متسجن كم حدا قد صار له مالتيو وولي أمر يعني تبو مالتيو التي مسؤولية وسيدو لمرعود له مالتيو. أبز جزيزي بزعبة سيقة انتايو إلهم رسول عليه الصلاة والسلام. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد. يبقى الرسول عليه الصلاة والسلام ثلاثة نجارات اللوا أبزيان نجارات زيئة فتسمك جوك كتوسدي تخيل ويكا خمزي زربا نعلال غير كامتيكا كتزارب كتلاقت يتخللن نجارات اللوا يعني سيريس كوينكا سيريس كتكون كم دلكا وبلاقتي الكادماني أبز جزيزي بلاقتي الكاد جمركايو لاقت خون كم دايبلو انتا يدا سيريس ولا بلاقت الوسط كمان سيريس وساتن دماني النكاح يعني مرعى بزعبة مرعى مالتيو والطلاق الطلاق دماني والرجعة زين سلسة زين بزين فتسمكا جوك كتقبر كم دايبلكا أبسلمنا مالتيو فتسمكا بزين ملاقت إجيركا خمديت وصلن هزل يلن أب مرعى تهريج يلن أب مرعى أب عقد مالتيو. سلازي إزيان سلستيان سيريس دخنا نجارات إيان. بل الإسلام جاء للحفظ على 5 أمور. يبل الشيخ مالتيو سلمنا متيو حموش نجارات كحفز. يبل الصدمة النسل النفسي المالي والعقلي وحف الدين. زين حموش لأن أبسلمنا محفوظين يعني سلمنا نزين كحفز إليو متيو. النسل مالسي أب عراد الناس مالتيو بقلع بناي قلعت بناي ترى من ربح متنا جر مالتيو ناي ولاد نجر. النسل النفس دماني بحدا سب مالتي بحدا mental state ناي حدا سب بجنزب دماني المالكا بجنزب والعقل دماني بناي حنقول نجر ناي ود سب عقل مالتيو
وحف الدين دماني أبناي دين نجر زين أبزياتن نزين اسلمنا دحفز اسلمنا أبزيان يحفزن مالتي محفوظين زين نجر زياتن أبسلمنا محفوظين. فحفظ النسل يقولون حفظ الأعراض يعني أبناي حفظ النسل في بحال كلسي حفظنا الأعراضنا يودسب عردنا يودسب مالتيو إلهم بسلمنا دما لا يوجد تلاعب في الأعراض بل في الإسلام رعاية للأعراض يعني أبسلمنا تلاعب دبحال يلن بزعباسو معنا حد ودسب بزعبا أعراضنا حد ودسب تلاعب مصوات دبحال يلن بل أبسلمنا رعاية አሎ ሪዓያ ናይ ኣዕራድ ናይ ሓደ ወዲሰብ አሎ ጆክ ድበሃል ነገር የለን መሰለን ሓደ ኮፍ ኢሎም ይዕልሉ ሓደ ሰብኣይ ጓሉላቶ ወት ሓደ ድማኒ ንእሽተይ መንእሰይ እዩ ክፃወቱ ክብሉ ጆክ ክገብሩ ጓልካ ደይ ተመርዕወኒ ይብሎ ነቲ ጓልደላቶ ትጓልደላቶ ድማ ኣመርዒካ ኣለኹ ጓልካ ይብሎ ብድሕሪኡ maybe 5 minutes 1 minute ብድሕሪኡ نتصاوتنا نيرنا جوكينا نقبر نيرنا قبلو ازي فاتسي مقبول احكونان مدامتي امرعيك كالخو إلوو اتدما تمرعير لخو قالكا إلوو خلاص زي امرعازيا داشم كوينا مالتي official كوينا مالتي سلازي افزي تتصاوت متصوات ويكا تلاعب ويكا جوك مقبار فاتسمكا عفك أدنيو قال دما عقدي زواج دماني كونتراكت يعني عقد زواج تكبر كل خاصي زي كونتراكت زوسيت كاير لخا نزل عالميو يعني نحدا ورحي كونه نحدا صومنا يكونه نحدا عمتا يكونه شرط يبلون خلاص وانس يعني انا قالي مرعي قال له خيلكا ويكا زبايز مصيو قالكا تمرعي له خيلو زنغرزي تمبراري دبحال ነገር የለን كم انت دا خوينو ግን حرام أب حرام تودق على قامالتيو زيهم دماني نكاح المتعة دبلو زيو شمو نكاح المتعة دبحال مالتيو خلقيتي أركان دمالنا سبعين تسبعين توم دمرعو دالو مالتيو زيهم كهلو لهم تي ناي تعشمو نقر كتصدق مالتي ناي مرعى شروط كتصدق زيهم كهلو لهم وشاهدان دماني خلتا دماني شهيدين خانو دماني كاب دقي ختم صوم يبلكان اتليست يعني من الصالحين كخانو لهم كاب شارع وتيتكا من النتوم دي فلت تعين الصبا مخانم دي فلت خانو يبلو من يبل مالتي وحجي زياء أب الشافعية يعني يرى أب مالكية خداني انتاي ألو مالكية أبقاتهم it's okay يعني والحان تصاقم يلن بزي witness بزي الشهيدين كتمرعو والحان تصاقم يلن كمرعات بحال بورقة صحف الساعة بزي الشهيدين كتقبرات خيلي خاقن مع سيادة حرام تخون أبتي دخلاق قبر جزيه بزي شهداء دخلاق قبرو أيكولون يوم يبلو مالتي زي امنت ناي مالكية حجيس بأربعة جيرنا حمشيت دما ولي قال رسول لا نكاح إلا بالولي رسول عليه الصلاة والسلام تايلو نكاح بحال كله بولي خون كم دلو ولي انت ديلي تي نكاح باطليو في الحديث رسول عليه الصلاة والسلام أيما امرأة تزوجت من غير ولي فنكاحها باطل يلوم سلسة جزيه أبزع نكاحها باطل كونسنتريت جيروم مالتي سلسة جزيه منشن جيروم معه زدماني ما مخنيت له رسول عليه الصلاة والسلام كم زخون له يلوم باطل دبلوه ما مخنيت له مخنياتو زيا قال نستيت زيا كي تقدا كابزي ود تبعتايزي يمكن ربو دا يفرح كوينو مزركب أبحمع نقرات نخيت ودق أبو حنيفة لكن تي قال نستيتي
بعلا خيدا responsibility ناي نفسها وسيدا نخت مرعو ولي ناي نفسها خوينا نخت مرعو أفكيدو مالتي زي أب حنفي مالتي أبني حنفي إذا عينت زي امنت علوم إذا خاني مش سؤال خادي كوني under condition يعني بالشرط يو زي أول عزياء يعني فولي أدالت تكون علوها مالتيو بالغ أخت تكون علوها عدمئة صبو عدمة بتحت تكون علوها وبدألي دماني مفتحة أخت تكون علوها زي ودي زمر عواد اللو دما أخلاق دلو ودي كون علوها انت دازين ديت رخبا تي أبو مثلا علوها دحراي نتي أبتي مرعى involved جيرو يمكن دحر زي ودي سبعتا زي أما أسرح فتسمو تخوينو أب محاكمة خيدو خمان كحكمو ويكا خصو مثل علو زي زبقى مالتي سلازي أب عند الحنفية it's okay بزي انتاش مختمرعو بزي ويتنس بزي ولي أمر مرعو it's okay بعلانا نفسها responsibility وسيدة مرعو it's okay جن تنشر الكون كهلو علوان جن even دا 5 دقايق يخون مباري اتي general advice نهبو يبلز الشيخ مالتيو بزي ولي أمر خيتكي أنتي قال نستيت الصغير بزي ولي أمر خيتكي نخي تمرعاوي اتي general advice أسي إزبل يبل حجي حدا زي جمعات مسجد مالتيو الشخزي مسجد كله حدا ودي تبعتاي يموت مالتيو يبلو السخادي خا شيخ ختمرعو العقد زواج تكبر يبلو وحرا يبلو الشيخ مالتيو بزيات تسقع محنسب أنا يسقع يوم سبت زياتهم دفانو يبلو دحريو سلامي لمسو داكو انتاخ قبر الكعب انتاخ جزكا إلى مسحتكو تراكو ودي أسرع عامت يخون مالتيو كحتى النيلو يقرب سلازي بزعبا مرعى مخانو تحطو مسرقا قوسكو من كمرعاو داليو يبلو أنا كمرعاو دالي يبلاني سلازي تصرح ديخا يبلو أنو أنا ستيل أب جامعة طالب يدلخو تمهارة يدلخو يبلاني أمو تقوال عاختيات مرعواد يدلخ يبلو ألا يبلاني ألا already she is available يبلاني دحري أبو آخي يبلو أبو أبزي كونان دلو كابز عدزي أيكونتن روحو يدلو أبو يبلاني دحريو شهداء كي ألو خاديوم إلي حتو وألوني يبلاني أبو خلق شعواني زم شهداء تبلوم دلخا فرشور كابدك تمرتخا أبتي جامعة مساخة دمهاريهم إلي ملسولو ويبلاني دحريو زيتات كل معلومات مسحبني أنا دما أسألك بالله يبلو مالتي وباي الله يبلو اسخاسي 5 عينت أما رعوا غيركا مرعو متيكا ترديدو نحن تحفتخا حادي ود 7 متي 5 عينت أما رعوا غيرو خمرعوا يعني زي سخات بلود الخانة بحنت قال نسيتي تقبر حسيب كذا الخاسي حادي ود 7 صباحنكو مستمرعا خامس ولدكا نقال كامتي 5 عينت تصرف مسامز زقبرسي نعخاس انتا كوين يسمعكا وي مسحفتخا زنقر زمزركبسي انتا كوين يسمعكا إليسي يحطو يبل مالتي ودحريون تراخو أبتي قصو قحيلة تطمتكو إزودي عينو نبعت مليئو سلازي حجي يبلو بقار نسخة أبزي متيكا أبزي مسجد زي متيكا بزعبا زي ناي مرعى نقر بمحتاتكا يعني تصبق لبس لدلكا درد كباخا سلازي الحمد لله تي حتو تملسو الكالو تدال خينو لجرخي كالخا لكن أمانة يبلكا زي أبحان قول خادنا برا نقر
نزا قالن سيت زيا كتبلا تغلالك نخيتحسب أنا حجي بزي خبلك عددلي طبعا أصبر خبلك برتع نجاريو تمرعى تأثور دلي خاص لازال خان عخا قليل أيك خون نيو صبر نختكبر لكن أتي أدفايس ذهبك أنا صبر مستقبر ربنا سبحانه وتعالى لماني كرزقك أيو زي حالي خامت زيكا أبت مرعى مرعى قدايك تأتون كلها بتصبو بسنة سرعات بتربد بولو من قد جيركا خد كيد تسفاي قبر إليه مخري هبايو أدفايس هبايو يخيد زسرزي يبل مالتي حجي زي بزعبة ناي أركان زواج نير مالتيو أركان العقد جرنا مالتي حجي انتاينا خنرئي صداق دبهال نقرالو سدما مهر مالتيو انتايو صداق الصداق حكم من أحكام العقد يعني الصداق حدا يخافتي حكم ناي عقدي حدا يبل مالتيو مدام نسخة كوميتمنت غيركا يعني نابز مرعزي آتي اللوخيلكا تمرعي اللوخيلكا عقد اختقبر كلها مهر دماني مسؤول كابو دايف اللي نقاريو مهرن عقدن كلتيو بحاديو دخيدي بالحجب زغزيزي أبسلمنا مهر دبهال نقر ويصداق دبهال نقر كبر خون أي قبون قالي خون أي قبون نتي زمرعو دلو ود تبعتاي مالتيو بل علماء انتايلهم كلهم بحبار اتفقهم انتايلهم زي مهر زي very expensive خون كله very expensive خون كله زيهم دك تبعتيو زياتهم سترايك قبريهم مالتي مرعان خي مرعاو قبليهم مالتي خم عينت حساب حزامي مالتي مخنياتو اتي مهر حتى تورلو قالي سلازغاني خرخبو سلدي كلو بدحريو انت خمتصيو فساد ابت مجتمعتي فساد كمتصيو سلاز علماء انتايلهم ابزي نغرزي in this case حرام يخونا له مالتي اتي زغبرو دلو مهري قالي خون كله اب حرام تأتو لها مالتي كم اخون اي قبؤون أجي مثلا يبل حدا دكتور نير يبل سبزي عندها مهارة خلو أبو طاق كيدو يمهر نيرو بدحريو عديو تدليلو نير أبالا نسليت اختمرعو أبالا نسليت رخيبة كمرعو إلا مسحسبو كل نقر توديو أبت مهري مسبتصحو تمهر دماني 1,000,000 ليرة ناي سوريا طبعا وزود سوريا سلازغني بزعبا سوريا إلى زعرب بناي سوريا 1 مليون 1,000,000 ليرة يحطوها مالتي وزودي تمهرا إنيرو سابرايز خون إذا كنزب زي خمسة عقمو خمدة يكوني يفلت مالتي ስለዚ ካብቲ ገዛ ትወፂኡ ንዓይዱ ለለይ ነገረኒ ከመይ ኢሉ ደዓይ እዚ መህሪ ናይ ጓል ኣንስተይቲ ከቢሩ ደሎ ኢሉ ንዓይ ይሓተኒ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ሸኽ እዚ ይብል ማለት እዩ ንምንታይ እዩ ከምዚ ኮይኑ ደሎ ኢልካ ሓደ ሓደ ፋሚሊ እንትሓተትካ ንምንታይ እዚ መህሪ እዚ ሃይ ጌርኩሞ ኢልካ እንትሓተትካሲ እንታይ ይብሉ ንሕና ኳኒ እዚ መህሪ እዚ ሃይ ጌርናዮ ዘለና نتا قالنا protection عايو يبلو سلازي تقول ما عندك تنزب هاي خون نزا قالوا مزيا protected قبروا مدحن كخنا إلهم يحسب الله يبل مالتي لكن أنا جن تايبل نقولك protection دخنا بجكا تقوانا يا ربي كالي يلن بجنزب تقواد متصي يلن تايدا برب مفرح بتقوانا يا ربي ترى عزيا والعزيا protection تركب يبل at the same time دماني حدا صالح دخاني ربي سبعيكو هو بخلو أبز جزيزي ترى عزيا والعزيا protected تخون سلازي أبكندي جنزب كيت كاتدلي ገንዘብ ናይ ሰብኣይ እዚ ክንምንታይ ገንዘብ እዩ ዘለዎ ኢልካ ትደሊ እዚ ወዲ እዚ ተቕዋ ኣለዎ ድዩ ፍርሒ ናይ ረቢ ኣለዎ ድዩ ኢልካ እሱ ክኸውን ኣለዎ ናትካ
ኮንሰንትሬሽን ተርኪዝ ናትካሲ ኣብዚ ነገር እዚ ኣብቲ ወዲ ተባዕታይ ኣኽላቕናቱ ክኸውን ኣለዎ ይብል ሙሽ ኣብቲ ገንዘቡ ኣይኮነን at the same time ድማኒ እቲ ገንዘብ ንጓልካ ተሓተላ ደለካ ድማኒ ቺፕ ክኸውን የብሉን ኣቨሬጅ ክኸውን ሙናስብ ዝኾነ ማህር ክትረክብ እዚኣ ቆልዓ እዚኣ ይግባኣ እዩ السلام عليكم ተመሊሰኩም ስለዚ እዚኣ ክናንበር ክልተ ማለት እዩ ወፅር ክልተ خليت شريط عملتي إن شاء الله ስለዚህ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ይግባኣ እዩ ማህርናታ معقول ክኸውን بس expensive ክኸውን ከም ደይብሉ at the same time ድማኒ ለው ክኸውን ከም ደይብሉ ትሑት ረኺስ ክኸውን ከም ደይብሉ ሓደ ሓደ ኣቦታት ይብል ደቆም ክህቡ ከለው ብበላሽ ውሰዳ ማህሪ እንክንደይ ኢሎም ዝሕተቱ ብበላሽ ውሰዳ ድብሉ ኣለው ገሊኦም ድማኒ ደሓነይ ሓንቲ ካትም ብሩር ሲልቨር እንተደኣ ኣምፂካ ኢና ፍብሉ ገሊኦም 10 ሊራት ሲልቨር يعني ብሩር ተሂብካና ጽቡቕ ይብሉ ገሊኦም ድማኒ ቁርኣን كتب قرآن انتهيبك يبلو طبعا ازي مس كله احترام نايت قرآن every letter of that book قرآن الكريم مع احترامنا لكل letter لكل حرف من القرآن كن أب سنة رسول عليه الصلاة والسلام دينا بري سلازخاني خمخون أي قبان تايدا مهري كهلو لو average دخاني مهري كهلو لو سلازي بزحات سبات اللون أناتهم مطالب دلوهم مستي سنة رسول عليه الصلاة والسلام دي كيد حجهم كخون يبلون زياسة بزياء لك كم كال دك نستيو دمرعوا مهري كهلوا اللو كال دماني أبتجزينا مهر مهب دماني مقدما ومؤخرا بحالك اللو يبل زي أبتي سنتنا رسول عليه الصلاة والسلام أبت شرعناتنا دينا بري نجاريو يبل حجي جزي زمطو نجاراتيو جن كمو خون دماني تقبل النت يبلونا بسلمنا مالت أيقونن مخنياتو مؤخر لقبرو دلو نتي ود تبعتاي دمرعاو دلو نعو خاقلولولو مسؤوليا خاقلولولو كله بمجمريا كخفلو ندحر تقلت ديبلو إيزي نخقبرلو إلهم مؤخر بحال متزيو السخاني ولا حنتي حما أيقونن مقبوليو يبل وخالق دماني مقبود عند غير مقبود بحال كالو يبل قاليو أب إيدا نزاقوال نستيت زيعا يهبا قاليو دماني غير مقبود بحال دماني اللو يبل حجي انبار كمو خابكوني بردو إذا نجار إذا دماني حما أيقونن كجبر دكال نجاريو جن as long as benefit انت دعنت ود تبعتاي benefit الله تخينو تحجزات بزمن قد زي كحجز إلك تحسب تخين كحت كبرت خيلي خايبل لكن أبزي قربت لي حنقولنا نسرح زبالت يخون نسد ما حدا فاميلي انت يبلو 3 مليون ليرة غير مقبود for my daughter يعني قاليسي 3 مليون غير مقبود إلناسي أبكد مسابسي خوم إلنا كنزاربينا إلهم بزعينة من قد يدقبروا سبعت ألو أجيز انتاي مالتيو أبكد مساب اتي إذا سابزي قاليا مرعيكا أنا غامر عوالخو إلو قبل تقبل كله إذا سابزي أبزيعة تتصحف فلتي مهر الله بزي بقى أجن أبو يمتص نحنا خواني داكله 5 مليون تاشو مليرة يوم تواهيبهم سلازي نحنا رماسي كاباتهم دقودل نجار سلاديبلنا تراي أبو خلخا بزاربات تراي أبتجزيتسي كلت مليون إلكا 3 مليون مهر غير مقبود إلكاسي تزارب حراي أنا بزي أجسام عكار اللخو
እዚ እንታይ ማለት እዩ ንኽረኣዩ ማለት እዮም يعني ነቲ ሰብ ዓዲሞምሲ 2 ሚልዮን እንድያዳ ተዋሂባ ማህርናታ ንኽበሃል ግን ኣብቲ ሓቂ ግን 2 ሚልዮን ኣይኮነን ደሎ እንታይ ደኣ ካብኡ ድዋ ሓደ ኣብቲ ዓቕዲ ግዜ ተገበረት ነገር ንሳ እያ ትኸይድ ስለዚ ንኽንረአይ ጥራይሲ ከምዚ ኢሎም ደብሉ ኣቦታት ኣለዉ ስለዚ ሰብ እዚ 2 ሚልዮን ደኣ እሞ ኣነ ካበይ ከምፅእ ክብል እንከሎ ድሓን ሸቕላይ ይሰማዓካ ጀስት ሕብሪ ዓላ ወረቕ እዩ يعني ንፅሕፎ ጥራይ ዘለና ሕብሪ ዓላ ወረቕ እምበር ናይ ብሓቂ ተኣሽሙ ይኮነን ኢሎም እቲኦም ፋሚሊ ናይ ተጓል ይምልሱልካ ግን ኣብዚ ግዜ እዚ ዶንት ወር እንዲኦም ድብሉካ ደለዉ ኣይትሻቐል እዚ ነገር ዝዕዳ ከም ዕዳ ኣይኮነን ክመፀካ እንዲኦም ድብል ደለዉ ላኪን ይብል እዚ ሸኽ እዚ ኣይትእመኖም ኣብዚኣ ነገር እዚኣ እዛ ሸርጢ እዚኣ ትመፅእ ኮላ ዱኖት ኣግሪ ምስኣቶም ኣይትሰማማዕ ምክንያቱ እዚ ገንዘብ እዚ እስኻ ትብሎ ዘለኻ ኣብ ሕቆኻ ተሸኪምካዮ ከም ዕዳ ክትከይድ ከም ድኾንካ ክትርስዕ የብልካን ሓንቲ መዓልቲ ትመፅእ እዚ ገንዘብ እዚ ክፈሎ ክብሉካ እዮም ስለዚ ኢቭን ዶ ሕብሪ ዓላ ወረቕ ይብሉካ ኣለዉ ላኪን እሱ ይኮነን እቲ ድረአ ናይ ብሓቂ እስኻ ኮሚትመንት ጌርካ ኣቲኻ ኣለኻ እዚ ነገር እዚ ልቃሕ ኣብ ርእስኻ ተሸኪምካዮ ትኸይድ ከም ዘለኻ ክትፈልጥ ኣለካ ስለዚ ፅባሕ ንኮድማ ንዓኻ ምሕተቲኻ እዩ ከምዚ ኢልካ ውዕል ጌርካ ኣቲኻ ከምዚ እንዲኦም ኢሎምኒ ነይሮም ኣነ ከዓኒ ዓላ ሸርጢ ብናታቶም ተኣሽሙ እየ ኣትየ ኣይከፍለክን እየ እዚ ገንዘብ እዚ ኢልካ ክትብል ከለኻ ፅባሕ ንኮ ረቢ ክሓተካ እዩ እዚ ገንዘብ እዚ እንድሕሪ ክእለትካ ደይኮነ ኣይትእተዎ ብክእለትካ ኺድ ይብል ቅድም ይብል እዚ ሰብ እዚ ኣብ ኣቦታትናን ኣብ ኣወደታትና እንታይ ዓይነት መርዓ ከም ዝነበረ ማህሪ ክወሃብ እንከሎ 1000 ሊራ ወይ ከዓኒ 2000 ሊራ ይወሃብ ነይሩ ሕጂ ሓደ ሓደ ሰባት ኣብቲ ግዜ እቲ ኣቦታት ማለት እዮም እዚ ማህሪ እዚ ክህብዎን ድግብኦም ከይሃብዎን ይነብሩ ዳሕራይ እንታይ ይኸውን ማለት እዩ ኣብቲ ሙኣኸር ታሽሙ ዝበልናይ ማለት እዩ ሙቀደም ተባሃለ ማለት እዩ ተተሪፉ ደሎ ሙኣኸር ከይሃብዎን ሱቕ ኢሎም ይነብሩ ብድሕሪኡ መዓሲ ወሃባ እዚአን ደቂ ኣንስትዮ እዚኣተን ማለት እዩ ኣብሲ ሰብኣይ እዚ ክመውት እንከሎ ኣብቲ ወስያናቱ ተዋስዩ ከም ዝመሰለ ሙኣኸር ገንዘብ ከዓ ነይርዋ እዛ ሰበይቲ እዚኣ ሕጂ ሃብዋ ኢሉ ተዋስዩ ይመውት ስለዚ ዝኩሉ ጥልዑ ምራ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ምስኡ ነይራ እቲ ገንዘባ ሙኣኸር ተሪፉ ድነበረ ኣብቲ ምስ ሞተ ትወስዶ which is ክኸውን ዘይብሉ ነገር እዩ طبعا እዚ ነገር እዚ ዝሙኣኸር እዚ የምክን እዚ ሰብ እዚ ኣብቲ መርዓቲ ክምርዓው እንከሎ ኢናፍ ገንዘብ እኩል ገንዘብ ኣይነበሮን ይኸውን ምስ ረኸበ እሙር ድሓን ምስ ኮነ ክህባ ድግብኦ ላኪን ስጋዕ ዝመውት የፅንሖ እዚ ፈፂሙ ኣብ እስልምና የለን እዚኣ ሰብ እዚኣ ማህርናታ እንድሕር ኣብ ድጣዓሞ ግዜ ክህባ እዩ ድግብኦ ይብል ማለት እዩ ስለዚ ካልእ ድማኒ መሰለን ድማኒ ትህቦ እዚኣ ጓል ኣንስተይቲ እዚኣ ትህቦ ወይ ሒዝዎ እንከሎ እንታይ ይብል ነቲ ገንዘባ ሒዝዎ እንከሎ እንታይ ይብል ድሓን ቢዝነስ ክኸፍተላ እየ እዚ ገንዘባ እዚ ከስርሖ እየ ከራብሖ እየ ኢሉ ብዙሕ ዓመታት ድማ ነዚ ገንዘባ እዚ የራብሖ የስርሖ ብድሕሪኡ ክመፅእ እንከሎ ድሕሪ ክንደይ ዓመት ሜይቢ ድሕሪ 30 ዓመት ድሕሪ ገለ እንኪ ገንዘብ ኪሉ ክህባ እንከሎ እንታይ ብምንታይ ይህባ ማለት እዩ በቲ ክወስዶ እንከሎ የምክን 1000 ወላ 2000 ትኸውን ተወሲድዎ ተኮይኑ ብኡ መሰረት ይህባ ስለዚ ኣብዚ ግዜ ዘለኻዮ ያኒ 1000 ቅድሚ 30 ዓመት ቅድሚ 20 ዓመት ነይሩ ግን ኣስሪሕካዮ ተኾንካ ክንደይ ምኾነ ነይሩ እዚ ገንዘብ እዚ ወይ ከዓ ትሓቂ ገንዘባሲ ከምቲ ልክዕ ደስራሕካዮ ተኮይኑ ሲ ክንደይ ተራቢሑ ክመፃ እዩ ግን እንታይ ገብሩ ከምታ 1000 2000 ድወሰድዋ ብኣ መሰረት እንክነ ገንዘብክን ኢሎም ነተን ኣንስቶም ከምዚ ገይሮም ይህብዋ እዚ ሕጂ ባዕሉ ዙልሚ እዩ ስለዚ እዚ እንታይ ማለት እዩ እንተ ደኣ እቲ ገንዘብ እቲ ንግዚኡ ስጋዕ እስኻ ትረብሕ ስጋዕ እስኻ ቢዝነስካ ትገብር ስጋዕ እግርካ ጠጠው ትብል
ይባህካ ነይራ እንተደኣ ኮይና እግርኻ ጠጠው ምስ በለ ኣበይ ከም ደለኻ ምስ ፈለጥካ እቲ ገንዘብ ከምተያ ተዋሃበትካ ቀልጢፍካ ትመሶ ኣብ ዝረኸብካዮ ሰዓት ትመሶ እንተደኣ ከም ቢዝነስ ኢልካ ክተስርሓለልካ ወሲድካ ተኾንካ ድማ ልክዕ እቲ ዝኸሰበቶ በዘን ገንዘብ እዚአን መክሰብ ዝረኸበቶ ጌርካ ከዓ ትመሰላ እንተደኣ ከምዚ ዘይገበርካ ንስኻ ዛልም ትኸውን ኣለኻ ማለት እዩ ያን ፅባሕ ንኮ እዚ ገንዘብ እዚ ካሕትተካ እዩ ንዓኻ ከምታ ተዋሃብካያ ብለቲ ኣሕሰን ድማኒ ክትመሰላ ኣለካ ይብል ማለት እዩ ሸይኽና ሕጂ መሰለን እምበኣር እቲ ቅድም ኣቢልና ድበልናዮ ኣብ ቅድሚ ሰባት ክንዲ ዝኢልካ ተጃሃር ድበልዎሲ ኣብቲ ሸርዕ ናይ እስልምናሲ ከመይ ማለት እዩ ያኒ እቲ እስልምናሲ ነዚ ዓይነት እዚ ነገር ንክትገብርሲ ብምንታይ ይሪኦ ይብል ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ ይብል እዚ ሸኽ እቲ ክልተ ዓቅዲ እንዲ ድግበር ዘሎ ክልተ ማህሪ ኢዱ ይረኣይ ዘሎ ይብል ስለዚ እታ መጀመርያ ቀበልቱ ጓለይ ሂበካ ኣለኹ ክብሎ ከሎ ነዚ ወዲ ተባዕታይ እዚ እሱ ድማኒ ቀበልቱ ይብነተክ ክብል እንከሎ ኣብዛ ሰዓት እዚኣ ትፀሓፍ ማህር ንሳያት እያ ቀንዲ ትረአይ ዘለዋ ፅባሕ ንኮ ኣብ ሕኩማ ከይድካ ምስ ትዛረብ ይብል ምዝረአ እቲ መጀመርያ ዝተገበረት ዓቅዲ ኣብዛ ግዜ እዚኣ ዝተፀሓፈት ንሳያት እያ ኣሃምሸ ዝኾነት ንሳያት እያ ቀንዲ ማህር ናትካ ትኸፍላ ንሳያ ያኒ ሙምክን ሙቀደም ይህልዋ ኸውን ሙኣኸር ይህልዋ ኸውን ግን እሳታ ዝተፀሓፈት እያ ትዳሕራይ ድመፅእ ግን መቕቡል ኣይኮነን ስለዚ ኣብዚ ግዜ እዚ ስኻ ዋዒ ክትከውን ኣለካ እንታይ ትገብር ኣለኻ ወብንታይ ትራዳድኦም ኣለኻ እቲ ነገር ክሊር ክኸውን ኣለዎ ይብል እዚ ሸኽ እዚ ስለዚ እዚኣ ናይ ሎም መዓልቲ ሓልቃና ኣብዚኣ ጠጠው ንብል ወልሐምዱሊላሂ ረብል ዓለሚን بنعمته تتم الصالحات وما توفيق إلا بالله والسلام والصلاة على حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين وإن شاء الله سقعتان مززلة حلقة الرخب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته